السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم الخوت معنا في فيديو جديد اللي غادي نشرح فيه الطريقة ديال كيفاش تاخذوا الموعد بالنسبة لتأشيرات بولونيا او بولندا بالعربية بالاحرى. يعني كندخلوا السيت ديالهم، يعني امباساد بولوني غابة، حيت كاين في الرباط، القنصلية ديال بولونيا كاينه في الرباط. كندخلوا للسيت ديالهم، عندهم واحد البورتاي سور انترنت كتاخذ رونديفو. يعني كنمشيو للسكس، هو هذا، ها هو لتحت اورير دوفيرتور سور انترنت ابري اون بريز دو رونديفو سور انترنت. دونك غادي يعطينا واحد السيستيم، ها هو اون فرونسي ولا اون اونغلي، كتعطيه لا ريجيون تاعك، يعني فين كاين نديرو ماروك. فوالا ماروك، هو غادي يعطيني اوتوماتيكمون رباط، ميسيون كونسولير غابة. سي بون، قال لي عطاني واحد لاباج، ها هما كيما كتشوفوا في الجنب كاينه فيزا ناسيونال، فيزا ناسيونال، enregistrer le formulaire, remplir le formulaire, فيزا شنغن، remplir le formulaire فيزا شنغن. هذه فيزا ناسيونال بالنسبه للناس اللي غيمشيو يقراو، ولا الناس اللي غيمشيو يخدموا في بولونيا، ولا تجمع عائلي كيديروا فيزا ناسيونال. بالنسبه لفيزا شنغن هي الفيزا التوريزم اللي غيمشي فيزيتي، يعني غيشوف بولونيا ويشوف الباقي ديال الدول اللي داخله في الاتحاد الاوروبي. يعني ما يعمرش فورمولير، ما يعمرش فيزا ناسيونال. فيزا ناسيونال غتمشي بها غير بولونيا، ولكن فيزا شنغن هي اللي تقدر تمشي بها. دونك نديرو رومبلير لو فورمولير ولا انغيستري لو فورمولير. رومبلير لو فورمولير غادي يعطيني هادي باش نعمر الفورمولير. دونك هادي باش نسجلو الفورمولير، يعني قبل منها نديرو بعدا نشوفو بعدا واش كاينه لا دات، يعني نديرو انغيستري لو فورمولير. يعني خصنا نشوفو بعدا لا دات ديجا د الرونديفو واش كاينه وفوقاش باغيين، هي الاولى. دونك نديرو هادي العلامه زائد، خصنا نكتبو هادشي اللي مكتوب 99 وهاديك اكس. صافي كنديرو كونتينيي، كيعطيني شنو دابا لو مونك دو دات ديسپونيبل جوسكا لو 29/10، يعني من هنا حتى ل 29 اكتوبر ما كاينش لي رونديفو، يعني القضيه عندهم بلوكيا. دي فوا فاش كتكون عندهم يعني مفتوحه تيحلوها، يعني تيحلوها وتتكون يعني كتكون يعني كتبان لك هنا لا دات، كتباك على لا دات، كدير كونتينيي. ابري فاش كتسالي كتاخذ رونديفو، كيتكونفيرم لك باغ ايميل. من بعد فاش كيتكونفيرم، من بعد كتكونفيرمي الرونديفو، كتجي وكدير داك ليطاب اللي درنا في الاول، كدير رومبلير لو فورمولير. يعني فاش كتاخذ رونديفو خصك ترومبلي لو فورمولير، يعني كتعمرو هنايا اونلاين، كتعمرو بحال الشكل ديال فرنسا يعني كنجيو لهنا مثلا، هنا عندنا لو نون د فامي، عندنا هنا لو نون د نيسونس. هادي ما كايناش بزاف عند المغاربه، دونك ما كنعمروهاش. قال لك الا عندك شي سميه خلقتي بها فلاك دو نيسونس، يعني شي سميه عائليه واحده اخرى. لو برينون يعني السميه، لا دات دو نيسونس، هنا كدير ليو دو ريزيدون، ليو دو نيسونس فين خلقتي، في فاس، رباط، في كازا، على حسب. بي دو ريزيدونس كدير ماروك، ناسيوناليتي ماروك، سيكس اوم فام، سيليباتير ماريي ولا سيباري ولا ديفورسي ولا فوف، تيب دو باسبور اوردينير، نيميرو دو دوكيومون، كدير النيميرو ديال الباسبور، لا دات ديال فوقاش خديتيه، فوقاش غيتسالى، ديليفري باغ فاس، اكدال، ولا بحال مثلا رباط، سلا، يعني باغ ديليفري باغ لا كومون اللي خديتي فيه، لا كومون اللي تابعه لك للدار. ناسيوناليتي هنا بوغ لي مينور، نو ادريس ou du demande, c'est différent du demandeur et de nationalité de l'autorité. Pour les mineurs, nom, prénom، هذه بالنسبه للناس اللي هذه ما كنعمروهاش، نو كونسيرن با. بالنسبه فاش كتكون الا كان شي واحد غيعمر قل من 16 عام، خص باه اللي يعمرها، توتور. هاهي صافي، بالنسبه ليك ما كتعمرهاش، كدير البيي، ادريس دي دوميسيل فين ساكن دابا، ليطال، بروفانس، يعني جهه فاس بولمان، جهه الدار البيضاء الكبرى، يعني بحال هكا. الاقليم برشيد، كل واحد على حسب فين ساكن. اقليم مراكش، لوكاليتي فين كتواجد، كود بوستال ديالك، لادريس نتاعك، يعني لادريس ديال الدار، الكماله ديال لادريس. هنا الادريس ايميل،
هنا كدير لادريس ايميل، ها هي مكتوبه ايميل، لادريس الكترونيك، البريفيكس تليفون، يعني بريفيكس تيل يعني الفيكس، نيميرو تليفون البورطابل. بالنسبه هنا ريزيدونس دون ان بيي اوتر كو لا ناسيوناليتي اكطويل، واش دابا راك في شي بلاد من غير هذاك اللي خلقيتي فيه. الا كنتي في شي تركيا دير له وي، كنتي في المغرب غادي دير نو. كتعطي النيميرو ديال لاكارت ولا دات ديال فاليديتي ديال لاكارت ديدونتيتي ديال داك البلاد، بروفيسيون اكزيرسي شنو خدام دابا. الا كنتي فحال دابا نو الشركه سميتها امبلويور، ولا الا كنتي الدوله جو بونس ايتابليسمون دونسينيومون تا كديرو من البي فين كاينه. ليطا بروفانس كنا هي الجهه او العماله، لا الجهه لوكاليتي كدير كازا فاس، الكود بوستال، لادريس، عاوتاني التليفون، بريفيكس، نيميرو فيكس، نيميرو التليفون بورطابل. الدينوميناسيون، هذه الدينوميناسيون كنظن هي لانتيتولي ديال الخدمه ديالك كامله، الايميل ديال الشركه، والفاكس الا كان عندهم بريفيكس النيميرو دو فاكس. l'objet de votre visite tourisme, visa affaires, visite à la famille ou des amis, culture شي حاجه الثقافه، visite sportive، visite officielle عندك شي تصريح ديال شي كونغري كما قلنا، ولا ديال شي اورغانيزاسيون معيطالك، ريزون ميديكال الله يسر اللي بغيتي الدواء. بالنسبه لي زيتود، ها هي ايتود الا باغي تقرا. ترانزيت هي قلنا غتنزل في المطار ديالهم باش تمشي شي بلاصه واحده اخرى، خصك تطلب فيزا ترانزيت، ولا ترانزيت ايروبورتوير حتى هذه ديال المطار. لا الترانزيت الاولى ماشي ديال المطار، هاد الترانزيت كنظن كيعطيوها للناس اللي كيكونوا اصلا الناس اللي كيكونوا جايين يتزوجوا كياخذوها ترانزيت باش كيمشي ليه كيعطيوها لا كارت ديدونتيتي كيمشي عندهم لا كومون صافي. يعني التباقي بحال فرنسا، ايطا دو مومبر دو ديستيناسيون تبدا بها بولونيا، نومبر ايطا دو مومبر دو بروميير اونطري بحال دابا كنتي باغي تمشي شي بلاد واحده اخرى وغندخل في الاول بولونيا مثلا. هنا نومبر دونطري ا اون اونطري ا بليزيور اونطري ا دو اونطري، عندك اما وحده اما جوج اما بزاف. فحال دابا ديوري دو سيجور دو ترانزيت بريفي، شحال تجلس دابا في هاد الخرجه ديالك؟ كتجلس 19 ايام، 8 ايام، 9 ايام الى اخره. فوقاش غتوصل لا دات، فوقاش غتوصل، ولا دات دو ديبار فوقاش تخرج بحالك من ليسباس شينغن. يعني واخا تخرج من شي دوله واحده اخرى هما كيقول لك من الاحسن تدخل عندهم الدخله الاولى. يعني بالنسبه لبولونيا هي نورمالمون ما كاينش، كيقولوا ما كاينش طياره ديريكت كتاخذ من الدار البيضاء يعني كدير ليسكال في شي بلاصه، مي نورمالمون كاينه ديريكت داروها، كاينه في مراكش وكاينه في اكادير، كاينه مراكش فارسوفي، وكاينه حتى مع اكادير مع ويزغو، مع مراكش كاينه مع غاينير وقيله، وكاينه مع فيلين. اوتر بي شينغن الى قال لك هذا السؤال هذا 26 الى ديجا خديتي الفيزا فهاد 3 ديرنيير زاني 3 سنين التاليه، واش عندك ديجا شي فيزا؟ الا كانت عندك كدير له وي، التاريخ ديالها فوقاش بدات فوقاش تسالى، لي زومبرانت ديالك واش ديجا خديتيهم، واخا تكون ترفضات لك الفيزا هنا خصك دير لي زومبرانت وي كتقول له خديتهم. لا دات ما عقلش عليها. Donc autorisation d'entrer dans le pays de décision finale، هادي اوتوريزاسيون الا كانت عندك شي اوتوريزاسيون دخلتي اخر دخله لين واش دخلتي لفرنسا، الا كانت عندك هدير فرنسا لا دات اخر فيزا عندك، يعني ماشي في 3 سنين بوحدهم شحال خديتي من فيزا، ولكن اخر فيزا مشيتي بها يعني هذه واحد 3 شهور 4 شهور 5 شهور 6 شهور كديرها. الا كانت فرنسا ديليغري بار فرانس فالابل جوسكا كتعمر هاد لي انفورماسيون. كتبقى هنا دوني بيرسونيل دو لا بيرسون اكويونت، بحال دابا مثلا الا كان شي واحد عارض عليك شنو سميتو بيرسون فيرم، مي اون جينيرال الا كان اوتيل ها هي نو دو بيرسون كي انفيت او اوتيل او ادريس. صافي الا كان اوتيل كدير فيرم دينوميناسيون تاعو ما كيكونش سميه ولكن حيت ماشي بناء انسان، وكدير البيي فين غادي لوطيل. بحال دابا الا كنتي غتمشي شي اوتيل مثلا في بولونيا من الاحسن دير بولونيا السميه ديالو، المسائل يعني لوكاليتي، الكود بوستال، بريفيكس، نيميرو التليفون. هادو سي سون دي دوني كيكونوا في اي حاجه يعني في الشركه ديالك، يعني لي دوني بالنسبه للسيت كيديروهم هكا، يعني تا هما المعلومات الكافيه على لوطيل. البريزون شارج هنا الا كنتي فحال دابا غيضمنك شي واحد، يعني بالنسبه الحاله مثلا بالنسبه للحاله ديال فحال دابا مثلا شي واحد كيقرا، هادي ضمنو شي واحد خصك دير بار ان غارون. دونك بار ان غارون وكدير بار ان غارون اوتر انتربريز، هادي الا كانت اوت انتربريز اورغانيزاسيون، ولا
كدير اوتر ابريسيزي بحال دابا السميه ديالو، داك الانسان شنو سميتو، بحال دابا سميتو مسيو حميد ولا مسيو فريد ولا مسيو شي حاجه، كدير السميه ديالو كيفاش غتمشي ارجون ليكيد، يعني كدير ارجون ليكيد، يعني غادي يمشي بلارجون ليكيد، ماشي شيك دو فواياج وكارت دو كريدي هادو. يعني هاد شاك دو فواياج وكارت دو كريدي تتكون شاك دو فواياج تيكون غير بالنسبه فاش كتكون غادي مع شركه، ولا كارت دو كريدي الا كانت عندك شي كارت انترناسيونال كتقدر ديرها، ولكن دير ارجون ليكيد من الاحسن، لان يقدروا يطلبوا لك داك الورقه ديال الشونج. من بعد كيقول لك واش اسيغونس دو سونتي عندك، كدير له وي فالابل جوسكا شحال حداش. هادي بالنسبه لي ما كتكونسيرنيكش دوني بيرسونيل، هادو الا كان عندك شي واحد ساكن في اوروبا بغيتي تعمرو كتعمرو، شنو كيجيك، واش كونجوان راجلك، واش ولدك، واش حفيدك، واش اسوندون اشارج، واش شي واحد عندك في لاشارج يعني في العائله كتصرف عليه ولا شي حاجه، نو كونسيرنو با. من الاحسن ما كيجيك حتى واحد، ومن الاحسن في جميع الحالات ما عمرك ما تذكر شي واحد عندك تما على برا الا ما كانش مصيفطك بريزون شارج، غير ما تذكروش، لان مجرد بما انك تذكرو يقدروا يعطوك موتيف تسعود. يعني شكينا في شكينا في بانك غادي تمشي بحالك فاش غتسالك الفيزا، يعني كيشكوا بمجرد اي حاجه صافي كدير جو سوي انفورمي كو لو دروا دو فيزا ما غاديش نو سون با رومبورسي، كتخلص معاهم 650 درهم، ما عندهم لا تي ال اس ولا حتى شي حاجه، هادو تيخدموا منك ليهم ابليكابل اون كاد دوموند اون كونيسون دو كوز، يعني كتسيرتيفي بانك واخا ما يعطوكش الفيزا ما غطالبهم حتى بشي حاجه. صافي كونتينيي كتسجل الفورمولير، كيعطيك اون بي دي اف، دابا انا ما سجلتوش كيعطيها لك بي دي اف كتيليشارجيه صافي. وهادشي اللي كاين بالنسبه لبولونيا، دونك خفيف ظريف. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، وما تنساوش تدعموا لاباج وتابون، يعني ديروا لايك وتابوناو باش يوصلكم الجديد ان شاء الله، ديما الجديد. يلا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.